السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية ما بعد القرارات العائدة لدونالد ترامب. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن إلى كل من هو مهاجر بالولايات المتحدة الأمريكية ويريد التقديم على طلب معاملة لم شمل لأهله، فأكيد هناك مصالح هجرة داخل أمريكا هي التي ننسق معها، وهي التي نقدم لها أكيد الطلب أو الملف الذي يخصنا. أولا لا بأس أن نبين لكم ونوضح لكم بأنه هناك مرحلة أولى وتسمى بمصلحة الهجرة والمواطنة USS، وهو الذي يستقبل الطلب كمرحلة مبدئية وكأول خطوة. ثم عندما تتم الأمور بخير وسلام أن يقوم بدراسة هذا الطلب، أكيد هناك مرحلة ثانية، والمرحلة الثانية نعتبرها هي الوسط، وسوف نسميها لكم ب National Visa Center Embassy. أي عندما تتم الإجراءات في المرحلة الأولى بسلام، أكيد تأتي الخطوة الثانية وهي National Visa Center Embassy، أي أنه يستقبل الطلب الموافق عليه كمرحلة مبدئية لكي يبدأ National Visa Center Embassy بإرسال الرسالة التي سنجد بها الكاس نمبر للمعنيين بالأمر، أي الذي قدم لأهله على لم الشمل. وأكيد تتبعه أي الكاس نمبر متطلبات أخرى متعلقة بالوثائق المطلوبة والرسوم التي تدفع على التأشيرة، وكذلك معها الإثباتات المتعلقة بالدعم المالي. بالنسبة للمرحلة الثانية هي مهمة، وهي التي أشرنا إلى النقاط المهمة التي لازم أن نشتغل عليها بضوابط لكي تمر الأمور بسلام. إذن بالنسبة للمراحل التي وضحناها لكم التي يقطعها الملف المقدم بالولايات المتحدة لدى مصالح الهجرة، سواء في المرحلة الأولى والمرحلة الثانية، أكيد وضحنا لكم الإجراءات بالمختصر المفيد فقط، لأنه الإجراءات فيها خطوات وخطوات تتبع وتتبع. المهم هو أنه المصلحة الأولى والثانية بأمريكا هما اللتان يمر بهما تقديم طلبات الهجرة والمعاملات للم شمل عائلي. ونؤكد على مركز الهجرة والمواطنة كمرحلة أولى وناشونال فيزا سنتر امباسي، ونؤكد على مركز التأشيرات الوطني. أما عن متابعة كل ما يتعلق بالملف الخاص بكم هو عبر الموقع التابع لوزارة الخارجية الأمريكية وشؤون الهجرة الأمريكي، والموقع أكيد تدخل له عن طريق المعلومات الخاصة ببيانات التسجيل التي دخلتم بها سابقا بحساب نسميه بإيميل خاص بكم، وأكيد نؤكد على الكاس نمبر الذي تحصلتم عليه من طرف National Visa Center Embassy. إذن المهاجر عندما يريد معرفة كل ما هو مستجد عن الملف الخاص به، هناك موقع تابع لوزارة الخارجية الأمريكية وأكيد تابع لناشونال فيزا سنتر. الموقع سوف تدخل إليه بالحساب الذي قمتم بالتسجيل به سابقا، وأكيد سوف تدخل المعلومات والبيانات الخاصة بكم والكاس نمبر الذي يخصكم. ننتقل إلى نقاط مهمة كذلك بالنسبة لمصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية، سواء
مركز الهجرة والمواطنة كمرحلة أولى، والمرحلة الثانية National Visa Center، تستقبل الملفات المودعة لديها ويشتغل عليها بنظام. وكذلك بالنسبة لتقديم طلبات معاملة لم الشمل يعني حديثا، هي غير متوقفة، فقط هناك ثقل وتأخير في سريان معالجة الملفات. وهذا عائد إلى القرار المتعلق بدونالد ترامب عن التشديد المباشر لتعليق إصدار تأشيرات الهجرة، وكذلك عن الحظر الذي قام ترامب بحظره على دول قد سميناها أكيد عبر برامج في القناة. ممكن لكم العودة إلى هذه البرامج وسوف تستفيدوا أكثر وأكثر، سواء البرنامج المتعلق بحظر الدول التي لا يسمح لمواطنوها بالدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية وهي محسوبة، وكذلك هناك برامج عن الدول التي قد تم كذلك تعليق إصدار تأشيرات لمواطنوها. وهذا تعليق إصدار تأشيرات لمواطنوها هو مؤقت، هذا للتأكيد. إذا نؤكد بأن البلدان المعني مواطنوها بالحظر والتوقيف، وكذلك الذين هم معنيون بالتعليق التأشيرات لهم، قد يعاد فيها النظر والتحري على كل ما هو يخص الملفات المقدمة سابقا أي منذ سنوات، وكذلك الملفات المقدمة حديثا، وهذا للتحقق من البلدان المجدولة باستثناء الدول التي ستظل يعني ميسرة هجرة مواطنوها سارية المفعول بدون مشكل. ومن بين الدول هناك دول عربية ودول مختلفة أخرى، هذا أكيد لأجل تفادي مشاكل المتعلقة بخروقات أمنية من مهاجرين محتملين قد يهددوا يعني الأمن الداخلي الأمريكي. إذن هناك حظر أكيد يشمل 39 دولة، وهناك تعليق تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية يشمل 75 دولة، وسبق لنا أن ذكرناها عبر القناة، ولا داعي لكي أقوم بتسمية هذه الدول في البرنامج اليوم. أدعوكم للعودة من جديد إلى البرامج السابقة، وسوف تجدوا الدول التي تم حظرها يعني من الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وهي 39 دولة، وكذلك بالنسبة للدول التي تم تعليق تأشيرات الهجرة على مواطنوها يعني قرار مؤقت، وهي 75 دولة. وهذا لأجل التحقق من المهاجرين الذين ممكن أن يشكلوا عبئا عن الاقتصاد الأمريكي. وهناك كذلك كما سبق الذكر عن المهاجرون الذين قد يشكلوا مشكل في خروقات يعني قانونية، أو قد يمس الأمن الداخلي الأمريكي. المهم الحظر وتعليق التأشيرات على هذه البلدان المختلفة أسبابه سبق لنا أن وضحناها عبر القناة بالتفصيل. إذن إلى كل من ينتظرون دورهم للهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، فمصالح الهجرة حاليا هي تشتغل، ولكن كما سبق الذكر هناك ثقل وتأخير لأجل التحقق وإعادة النظر في طلبات معاملات هجرة بأمريكا. إذن نؤكد بأنه رغم أنه مصالح الهجرة تنفذ التعليمات الموجهة لها، فاعلموا بأنه هناك إجراءات تسير بنظام ومنسقة بين مصالح الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية وبين السفارات أو القنصليات الممثلة لوزارة الخارجية الأمريكية خارج الولايات المتحدة، لأجل العمل على القانون الساري المفعول عن الدول المعناة بالأمر، سواء حظرا لمواطنوها، وكذلك الذين هم يعنون بتعليق إصدار التأشيرات لهم عن دخول
الولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك إعادة النظر في التأشيرات التي هي تحسب معلقة للبلدان ال75. ونتمنى أن تعود جميع الإجراءات إلى مسارها الطبيعي لكي تتم إجراءاتكم بخير وسلام، ولكي تلبى المطالب للإخوة والأخوات الذين ينتظرون دورهم للدخول إلى الولايات المتحدة بفارغ الصبر. ولا ننسى بأن تأشيرات الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية كذلك هناك إخوة وأخوات يشملهم يعني هذا القانون الذي وضحناه لكم، لأن القرعة العشوائية الأمريكية هي تحسب على تأشيرات الهجرة إلى أمريكا، لأنها تمنح للمعنيين بها عند فوزهم وإتمام الإجراءات الحصول على الجرين كارت عند دخولهم إلى الولايات المتحدة، ويحق لهم الحصول على الجنسية الأمريكية. كذلك هؤلاء هم معنيون بهذا القانون. إذن للتأكيد من جديد، مصالح الهجرة هي تشتغل، أكيد تدرس الملفات بعناية، وأكيد بتريث، وأكيد بإعادة النظر وهناك تحري، وهذا كله لأجل فرض القانون واتباع يعني التعليمات التي قام ترامب يعني بتوجيهها إلى المصالح المعنية بهذا الشأن. أتمنى أن تمر الأمور بخير وسلام، وإن شاء الله أيها مستجد سوف أوافيكم به أول بأول، ونؤكد على الذين هم يتساءلون عن الهجرة القانونية. هذا للتأكيد. أما التأشيرات التي لا تعنى بهذا الأمر، فتأشيرات لغير الهجرة لا تعنى بهذا القانون الذي هو ساري المفعول، كالسياحة والزيارة والدراسة والعلاج إلى غير ذلك، واللائحة طويلة. هذه التأشيرات تعتبر تأشيرات لغير الهجرة. هذه التأشيرات تمنح بدون مشكل ولا يطالها، وهي غير معنية بهذا القانون. أتمنى أن تتفهموا هذه النقاط التي وضحناها لكم، وفي حالة أنه لديكم أسئلة متعلقة ببرنامج اليوم أو أيها برنامج في القناة، ممكن أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم إلى الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي ينتشر الفيديو أو البرنامج على نطاق واسع، ولكي تعم المعلومة. وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.